سامحونا يا اخوانا. سامحونا. مفيش في مقدرتنا حاجة نعملها لكم. الإزازة دي ممكن تبقى سبب نجاتك يوم القيامة. اللهم كما حملت نوحا في البحر في موج كالطود العظيم احمل عنا هذا إلى غزة. اللهم إن البحر جند من جنودك. اللهم إن البحر جند من جنودك. اللهم يا من شققت البحر لموسى، اللهم احمل عنا هذا إلى غزة. اللهم يا من شققت البحر لموسى احمل عنا هذا إلى غزة.